اوف يا الله، هذول وين راحوا؟ بلكي جابوا جنت وياهم. هاي شلون شغله؟ الدنيا صارت ليل وانا بعدني ما راجع لاهلي، واخاف اقول لهم انا راسب. هاي شلون ورطة؟ هذا مودي ايش حده واقف هنا؟ خل اروح له. هذا حسين بعد ملابس المدرسة. لك ها مودي شلونك؟ شو بعدك بملابس المدرسة؟ وديت اهلك للمدرسة؟ ها؟ اي وديتهم. قل لي انت هم وديتهم؟ انا ما بدلت، بقيت بهن، ما قلت لي انت ايش طلعت؟ والله اخوي ايش احكي لك؟ يا مليوصه مليوصه، طالع بخمسة وصرت عصبي ولزمت الشهادة شقيتها، يا ساتني ما فايت لاهلي لين خايف. والله زين انت راسب، اما اني ما ادري، بس متاكد راح اطلع راسب اني. بس عمي انا غضوا جنتي مش قد ما اغيب وقالوا لي ارجع للبيت، هسه شو نسوي؟ هلا هلا، يعني ما مودي اهلك، لعد ابلع راح يعطوك باكر انذار ثاني. حسين اسكت، خلينا نفكر لنا فكرة احسن من ننام بالشارع. مؤمن قل لي شلون جاره؟ وين راح القاها الحرامي؟ باقوا جواريبي، باقوا حذائي، اخذوا الشهادة مالتي، شلعوا رداني، شلون؟ واي شو معرفني؟ غير انت عقلك بحجارة؟ شنو بحجارة؟ لك طالع ناجح وشققوا الشهادة مالتي. حبيبي هاي فيالاتك مو علينا. شنو مو علينا؟ انا احسن من ابن المعلمة. امشي امشي، احسن من ابن المعلمة. لك اقول لك مودي متت من البرد، ما لقيت لنا حل، صار ساعة واقفين بالشارع. لا يا معاذ ما لاقي حل، قتلنا البرد والجوع، انت ما لاقي؟ والله ما لاقي. ولكم ها شقاوة ايش عندكم هنا؟ لك مع منو؟ لك انا شو مسوي فيك؟ منو كاتلك؟ مو من هاي مبين عليه مقتول؟ لا لا قاعد يغارون من عندك. شي يغارون من عندي؟ غير مقتول. اقول لكم شو انتوا نفس ملابسكم، معقولة نفس سالفتنا؟ جوز. ها مودي يعني انتوا نفس سالفتنا، راسبين؟ انا طلعت لي عذر ان الطلاب سلبوني واخذوا شهادة مالتي. وانا الاختصار مالتي طلع وبالرياضه ماخذ اثنين مساعد خاص. بيبي حلو مبروك حتى فيك. حلو طلعت الجماعة كلها نفسنا، مو بس احنا. يا ولد انا طقني البرد والجوعه، شايلين فلوس نروح ناكل ذره لبلبي اي شيء. جمعنا يومياتنا مال 5 ايام. رسول انت روح البس لك حذاء او نعال اي شيء. الحذاء موجود بالجنطه. يا كذاب انت من هالنوع، تعال اضرب لي هندار. لا استاذي. عفوا طلعت الدراج. يلا اضرب هندار. انتوا تعالوا وراي. يلا ماشي ماشي. وانتوا تعالوا وقفوا. والله بلبلي. ايدك. شباب على من العزيمة اليوم؟ والله انا نسيت من ابو الفكرة. مودي انت اليوم تعزمنا. شباب صار لي 4 ايام كل شيء ما ماكل وشيء بس الف، كل واحد يدفع حسابه. ماشي. ايش تاكلون؟ ذره. انا مذره. انا مذره. يا ولد من رخصتك. يلا خلي جبن. اوقف اوقف رجعها، انا اخلي لكم مو بكيفي. okay. هاك هاك الزم. انا اخلي الليمون. لا انا اخلي معاك. إيه لا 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 جيب انا اخلي لكم. كثر لي كثر لي. هاي تعال جيب مالتك. هاي ما اريد جبن اريد ليمون. خلي على الواحد. الله. وين مالتي؟ بسم الله. انا كل شيء اخلي. انا اخلي بعد بيها شوية. حامض حامض. عليه. جبن وين؟ الله يساعد قلبهن قاعد يدورون علينا هسه. اي والله. كحرت الكلام. اصلا سديت نفسي. بس الشراب ابوي حيقتلني. شباب المنطقة نايمة، غنوا عليك يا. لا لا انا هوس. اي يلا. واحنا اللي اسسنا الملعب، كمل. واحنا اللي كتب. احنا اللي اسسنا. شباب شباب سمعوا. عيني واوا. يا سلام. جدو واوا. يا سلام يحس. ويكم. حسوا بيا. ادب سزيه. يمه. اليوم طافرين المدرسة وراسبين. بس اوقف بس واقف واقف قل لي. واو. واو.